يا مسلمون، يا مسلمون، هذه الجراح أليس لها من طبيب؟ يا مسلمون، يا مسلمون، من يرجع الطفل القتيل أو يرجع العرض السليم؟ وخاصة أعداء الإسلام الذين قرروا إبادة المسلمين الجماعية وقرروا سحقهم وتهجيرهم من أوطانهم، فإن هؤلاء لا يرحمون المسلم حتى ولو طرح لهم ماله وسلم لهم وطنه، ومهما بدت أنيابهم ضاحكة فإن ذلك لخبث في طواياهم. هناك فرق كبير بين أن تدعو إلى السلام وأن تسعى إلى نشره وتطبيقه، وبين أن تحسن الظن في أعدائك. إن الإسلام دين السلام يسعى إلى نشره وتعميمه على الأرض، ويدعو البشرية جمعاء إلى أن تعيش آمنة مستقرة. وقد هالني اشتغال العالم بأجمعه بالقضايا التي تحدث في الوطن العربي، وهي مآس حقيقة، فمن أجلها تعقد الاجتماعات تلو الاجتماعات وتصدر القرارات تلو القرارات، لكن هذا العالم نفسه يعمه صمت رهيب إزاء المجازر والإبادات الجماعية التي تأتي على المسلمين في بورما. أولئك المسلمون المستضعفون الذين لا يلتفت إليهم أحد ولا يسمع لندائهم عالم إسلامي أو عالم بأسره أو بأجمعه. 70,000 كما تقول بعض التقارير يبادون في شهرين، فلا يذرف لهم دمع ولا تبكي لهم عين، وكأنهم حشرات تكنس من الأرض من أجل تطهيرها. والمؤسف جدا أن دولا مسلمة تشتغل بجاراتها وتجمع التبرعات من أجلها لا يحز في قلبها تلك الإبادة الجماعية التي يتعرض لها المسلمون هناك. ألا يؤلمها تلك الآلة الحربية التي تسحل المسلمين وتهجرهم من أوطانهم؟ أو من المؤسف أيضا أن قنوات فضائية تبث مراسلها في كل مكان وتزرع كاميراتها في كل مكان من أجل أن تنقل إلى العالم الصور المأساوية، لكنها يقل اشتغالها بذلك الجمع المسلم الذي يتعرض للإبادة، ولا تنقل شيئا أو تنقل القليل عن الآلام والمصائب التي تحل بهم. ولذلك فإنه لا تفسير لهذا الصمت العجيب عن الآلة الحربية التي تسحق المسلمين هناك. 60 عاما وأضراس الآلة الحربية تقضم أعدادهم يوما بعد آخر، حتى تقلصت أعداؤهم من الملايين إلى 800,000 يزيدون أو ينقصون كل عام أو في كل يوم، ينادون من أجل إنقاذهم والالتفات إليهم. لا يستطيع الأفراد أن يصنعوا شيئا سوى الدعاء إلى الله سبحانه وتعالى بنصرة إخوانهم. المسؤولية تقع على الدول المسلمة من خلال المجتمع الدولي أو من خلال الضغط الدبلوماسي بإغلاق السفارات وإعلان المقاطعات والضغط من أجل إرسال قوة حفظ سلام أو من أجل إرسال مندوبين أو غيرها من الوسائل التي يتعامل بها العالم في هذه الأيام مع دول دون أخرى. قد طال اغتراب، صقور العز قد نامت وغنى حمام السلم وانتفش الغراب. أيا إسلام قد طال اغتراب، حنانيكم بني قومي فإنا ضينا القبر وانكسرت حراب. حنانيكم فقد لاحت نوايا، خلوا الذل قد كشف النقاب.